السلام عليكم. هنعمل مع بعض النهاردة بوك صغير زي اللي طلع قدامكم في الصور في بداية الفيديو. هنحتاج اللونين ده، هنحتاج اللون الكشمير من مكرمية قطن، وبرضو نفس الخيط. يلا بينا نبدأ. ومعانا إبرة مقاس 5 ملي، طبعا دي اللي بتناسب الخيط اللي معايا. هنعمل ايه؟ هنعمل أول حاجة عدد من السلاسل. انا هعمل عدد من السلاسل بالعرض اللي انا عايزاه للبوك. طبعا يا جماعه مش عارفه اسم بوك او اسمه ايه، صغير، محفظه صغيره، محفظه ممكن مثلا، عشان بوك كده اسم قديم او حاجه. محفظه صغيره للفضه او لاي حاجه بقى، يعني هنشوف بعد كده هنستخدمها في ايه. قبل ما نبدأ كده هقول لكم ده البيزك، تمام؟ فانا هبدأ هنا 15 سطر. هنشوف ده اللي انا محتاجة العدد ده، تمام ولا لا؟ طبعا العدد بيختلف. لو انت حابة انك تعمليها شنطة كبيرة او شنطة كروس، فانت يعني على حسب العرض اللي انت محتاجاه. تمام، هنا عملنا 15 سلسلة، وهنرتفع سلسلة علشان ارتفاع للحشو. وانا بفضل طبعا، انتوا براحتكم ممكن تشتغلوا في السلسلة هنا، بس انا بفضل ان انا اقلب واشتغل في ظهر السلسلة زي ما عملنا كذا مرة مع بعض. وعلشان الحرف يكون متساوي بالشكل ده، يبقى هنا الحرف الفي. عايزة اقول لكم ان الطريقة دي ممكن تبان ان هي رخمة شوية، بس انا كنت مستصعباها بصراحة في الأول، إن أنا أشتغل في ظهر السلسلة، بس طلع بالنسبة لي أشيك، ولما بشوف النتيجة بتبقى مرضية أكتر. فهي بس نركز، يعني احنا لو ظبطناها كده ان احنا دي السلسلة، انا حاسة ان انا بقيت بقول ده في كل فيديو، دي السلسلة ودي الظهر بتاع السلسلة، بيبقى فيه طرف بارز كده، فاشتغل فيه، انزل تحته واشد الخيط، بقى عندي حلقتين على الابرة، واشد الخيط واطلع من حلقتين، فبلاقي ان هنا ايه، تمام. يعني خلاص كفاية كلام كده. هنعمل بقى 5 سطور، هنرجع لنهاية السطر. 15 سلسلة هنعمل لحد ما نوصل لنهاية السطر، وهرجع لكم بقى عشان نشوف هنعمل ايه. هنا وصلنا لنهاية السطر بالشكل ده، وعايزة اقيس عشان لو حد هينفذ بنفس نوع الخيط. فحجم المحفظة بتاعتي هيكون حوالي 12 سنتي عرضها. وهكمل بقى زي ما احنا متعودين، غرز حشو تحت ايه حلقتين حرف الفي. ولو حد طبعا مبتدئ معانا ممكن ان هو يعد معلش البتاعة تشتغل. فهستخدم بقى ايه، هكمل بقى غرز حشو ده زي ما احنا ماشيين كده، كده تمام. هكمل بقى هنا لحد هنا، ولما اوصل لنهايه السطر هكرر السطر ده. يعني خلينا لما اوصل لنهايه السطر اقول لكم كمل لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. هشوف انا اشتغلت كام لحد ما اوصل للطول المحفظه اللي انا عايزاه. هكمل وارجع لكم بقى عشان طبعا ما اطولش اشتغلنا. هنا عملنا 14، خلصنا كده عدد السطور، عملنا 14 سطر من سطور الحشو. يبقى بدأنا ب15 غرزة حشو، غرزة سلسلة، وطلعنا وارتفعنا فوقيهم غرز من الحشو في أول سطر، وكملنا على السطر ده 14. لا، كملنا 13، يعني التوتال كله هيبقى 14 غرزة حشو. هنبدأ بقى نتناقص، تقريبا ده الطول اللي أنا عايزاه برضو. ثواني اما اقيسه. ده الطول اللي انا وصلت له. هبدأ بعدها اكون الشكل في 10 سنتي. يبقى البداية كانت حوالي 12 سنتي في 10 سنتي. هرتفع لسه في حوالي 3 سطور كمان هنعملهم، هنتناقص فيهم، ولكن يعني دول هيبقوا ده الشكل النهائي. هرتفع كمان سطرين 3 عشان ايه يكون الزاوية اللي احنا شايفين اللي احنا. وهنتخطى اول غرزة مش كأننا مش شايفينها، وهي اللي هو ده التناقص يعني. وهنتخطى سكيب اول غرزة حشو، هنسكيب، وهنشتغل بعد كده في الغرز حشو، فكأننا هنا تناقصنا بغرزتين. هنكمل لنهاية السطر.
هنا وصلنا لاخر غرزتين. شد الخيط، بقى عندي حلقتين على الابرة، هشد الخيط وانزل تاني في الحلقة اللي بعدها، كده تناقصنا في الغرزتين التانيين. تمام. هرتفع سلسلة وهكرر نفس الحاجة. هنا ارتفعنا سلسلة، هفوت اول غرزة واشتغل في الغرزة اللي بعدها لنهاية السطر، برضو هتناقص في اخر وصلنا لنهاية السطر، بقى فيه غرزتين سلسلة، اشتغل تحت الاتنين كده تناقص وارفع سلسلة، وهكرر السطر ده كمان مرة زي ما قلنا. خلاص كده تمام، وصلنا لنهاية السطر، وخلاص كده عملت حوالي قلنا 14 كده. خلصت القطعة الأولانية. هعمل الجهة التانية. اوكي، هعمل الجهة التانية نفس الشكل بالظبط، بس اول سطر هنشوف واحنا مع بعض. فهعمل الجنب التاني واحنا مع بعض كده. هعمل اول سطرين. تمام، هعمل نفس. هنا وصلنا، عملنا اول غرزة زي ما احنا عملناها هنا، وعملنا سطر من غرز الحشو. السطر التاني بقى هيكون عبارة عن غرز حشو، ولكن هنشتغل في الحلقة الامامية مش الخلفية، وده عشان نسيب مكان للجيب اللي هنركبه. فهنسيب مكان هنا كده، فهنشتغل في الغرزة الحلقة الامامية بس كده. ده الاختلاف ما بين الوش والظهر، يعني ده الاختلاف الوحيد ان انا السطر ده بس هشتغله غرز من الحشو في الحلقة الأمامية زي ما احنا شايفين. ده الحلقة الأمامية، احنا متعودين غالبا نشتغل تحت الحلقتين. تمام، بالشكل ده حلقتين بنشتغل تحتهم. انا في السطر ده هشتغل تحت الحلقة الأمامية اللي هي ناحيتي هنا، وانا شغالة هشتغل تحتها غرز من الحشو، وهسيب الغرزة الخلفية علشان هبقى اشتغل فوقيها الجيب، هبقى اسس عليه. وباقي السطور بقى هتبقى غرز حشو عادية تحت الحلقتين زي ما اشتغلنا في القطعة الأولانية. هشتغل بقى غرز حشوية، هو السطر ده بس الاختلاف فيه اللي هو غرز حشو في الحلقة الأمامية. بعد كده باقي السطور هتبقى غرز حشو تحت حرف الفي كله. تمام. هشتغل بقى بنفس الطريقة لحد ما اوصل ل 14 سطر، وبعد ال 14 سطر هتناقص في الثلاث سطور اللي بعده. هكمل وارجع لكم. وصلنا لنهاية السطر وقصيت معلش الحتة دي ما اتصورتش. وصلنا لنهاية السطر وقصينا الخيط، باقي القطعتين زي بعض. دي القطعة اللي ورا، ودي القطعة اللي هتبقى الأمامية اللي هنخيط فيها الجيب فيما بعد لما نخلص. ده بالشكل ده. هعمل بقى الجنب اللي هيربط القطعتين ببعض، هعمله لوحده. الجنب ده هيكون عبارة عن عدد سلاسل. عدد من السطور هو عبارة عن غرز حشو بس. عدد السلاسل بتاع عدد سطوره هتبقى مجموع محيط المحفظة. يعني مجموع السطور دي مع العرض هنا مع السطور دي، ف17 و17 لان هنا مرتفعين حوالي 49. فهعمل عدد سلاسل، هعمل حوالي 47 سلسلة. الأول قصدي هعمل اللي هو العمق، فهيبقى حوالي 1 2 3 4. براحتنا بقى حسب ما احنا عايزين نشوفها، يعني تبقى عميقة أو واسعة يعني أو ضيقة أو كده. فنشوف 1 2 3 4 5 6 7. نكتفي بالعدد ده. وهشتغل بقى ايه عدد من السلاسل، عدد من السطور بقى غرز حشو بالشكل ده. هشتغل بقى بقية القطعة دي سطور حشو رايح ل49 زي ما قلنا، وارجع نخيط مع بعض القطعة دي زي ما قلنا. ده الجنب
كده كل غرزة قدام التانية بالشكل ده، هنشتغل غرز من الحشو. نشد من الطرف ده كده، والغرزة المقابلة ليها في الجهة التانية، ونشتغل غرز حشو بالشكل ده كده. تمام، هنكمل بقى. طبعا نحاول ان احنا نظبط كل حاجة تكون قبل التانية عشان ما يبقاش فيه زيادة او نقصان او حاجة، يبقى تبقى متظبطة تمام كده. هنكمل بقى لنهاية السطر بنفس الطريقة دي قدام بنفس الطريقة. هكمل قدام كل غرزة هقفل باللي قبلها غرز حشو لحد ما اوصل لنهاية السطر. وبرضو هعمل القطعة التانية اللي هي الوش، هربطه برضو بنفس الطريقة بغرز من الحشو، وارجع لكم بقى عشان نعمل الجيب والقلاب مع بعض. هوصل هخيط القطعتين، القطعة دي الظهر والوش بغرز من الحشو في القطعة اللي احنا عملناها دي، وهنرجع مع بعض نعمل القلاب والجيب. الاتنين هيبقوا غالبا كده عشان الخيط قرب يخلص معانا، فغالبا طبعا ده كان بواقي خيط، غالبا هنحتاج اللون التاني اللي هو الاسمر ده لايق معانا تمام. هنحتاجه ان شاء الله للجيب والقلاب. بس كده هكمل صح. الجنب ده 17 والحتة دي 15، والجنب ده يبقى برضو 17 عشان يمشي زي ما احنا زي عدد الغرز بالظبط، تبقى كل سطر يعني كل غرزة قبل التانية من غير ما نقص. طبعا الحتة دي جاية كده بالحودة دي عشان التناقص اللي احنا عشان يبقى شكل القطعة متناسق، كل قطعة قبل التانية بالظبط. تمام، هرجع اكمل بقى زي ما انا شغالة كده. وهنا عملنا هون، هنا وصلنا الجزئين ببعض، وده الشكل المحفظة بالشكل ده كده. شكلها بدأ يتكون، شكلها شيك جدا، شايفين؟ كده خلاص بقى هنقص. هنا وصلنا اخر قطعة اللي هي دي، ومهم ان احنا نعد بعد ما نخلص. انا عديت لقيتهم 49 غرزة بعد ما وصلت، فلقيت الغرز الحشو اللي انا وصلت بيها في الجزء ده والجزء ده 49، فكده تمام مظبوط. ده شكل الوش وده شكل الظهر. تمام. تمام، هنضف طبعا كل الخيوط دي، يعني شايفين الخيوط قد ايه محتاجه تنضف. ده كله هينضف بإبرة التنظيف. هعمل معاكم واحده والباقي هيبقى
طريقة ان احنا ننظف الخيط بالابرة دي. على بال ما نبقى نرجع للخطوة دي هنحدد دلوقتي هنشتغل الجيب والقلاب، او هشتغل الجيب الاول بعد ما ننضف. احنا سايبين الحلقة الخلفية في الخيط، فبارز اهو السطر ده، هو بارز اهو، الجزء ده بارز. الجزء ده بارز كده، فهنبدأ ان احنا نحدد هنشتغل الجيب عايزينه يبقى قد ايه. فممكن ان انا افوت اول غرزة من هنا، اول غرزة من هنا، واشتغل في الغرزة التانية مثلا، ممكن اشتغل في دي. وطبعا الشغل يبقى بسهولة جدا، الموضوع يبقى سهل عشان انا اصلا سايباله مكان اللي هي الحلقة الخلفية. هوصل بقى الخيط هنا في الجزء اللي انا كنت سايباه ده بالشكل ده. تمام، هبدأ اعد. انا هسيب من هنا سطر، ومن هنا غرزة، ومن هنا غرزة. هبدأ اعد 2 3 4. طبعا زي ما احنا عارفين ان احنا الشغل هيبقى على القطع، الحتة اللي احنا السطر اللي سايبين الغرزة الخلفية منه في اللي احنا كنا عاملينه قبل كده. يعني احنا واحنا بنعمل الجزء الامامي سيبنا تاني سطر كان شغل في الغرزة الامامية، فاصبح الغرزة الخلفية عندنا فاضية، مفيش عليها مفيش تحتها حاجة، فكان الموضوع كده سهل اهو ان انا اقدر اشتغل عليها للجيب. كده اسهل يعني بكتير. 7 8 9 كده بالشكل ده. ماشي، ممكن اكمل كمان لحد هنا 10. ماشي، يبقى 10 غرز حشو. وهرتفع بقى. طبعا الخيط ده كده انا خدته تحت الشغل وانا شغالة، فهقصه عادي. خيط البداية هكمل بقى، هرتفع سلسلة، وتحت كل غرزة تقابلنا هشتغل غرزة حشو. بقى ألضم الخيط، اخيط الخيط ده. طبعا اخلي بالي ان الخياطة تكون مستقيمة، وكل غرزة قبل بعضها احاول ان انا اظبطها كده. طبعا الافضل ان انا كنت اعمل الجيب قبل ما اركب القطعة دي، بس عادي يعني ان شاء الله نقدر نعملها. فنصيحة ليكم انتوا بتعملوها، ابقوا اعملوا الجيب الاول. ندخل بالخيط كده واطلع بالغرزة اللي قبلها بالشكل ده. تمام، شكلها كده اهي. وهكمل بنفس الطريقة الجنب التاني برضو. هكمل الجنب التاني بنفس الطريقة، وهم لسه بس غرزتين. نكمل بقى.
اتاكد ان انا ثبت الجزء ده كويس، اتاكد ان انا ظبطت الجزء ده تمام. و ندخل كده وهمشي بالخيط بقى لحد ما اوصل، عشان ما اقعدش افك واخيط، فممكن ان انا امشي بين الغرز لحد ما اوصل للجنب ده، امشي تحت الغرز كده كاني بنضف الخيط. طبعا الموضوع زي ما قلت لكم بيبقى اسهل بكتير لو احنا عملنا الجيب قبل ما نركب الخيط. بس يعني خير، يعني شايفين انا بعاني ازاي انا. تمام، مشينا كده تحت الغرز. بسم الله. في خناقه اصلا. هنا عملنا خلصنا نظفنا الخيوط كلها وعملنا الجيب وخلصناه خلاص بقى بالشكل ده. هنبدأ بقى نعمل القلاب. هنوصل الخيط، هعمل القلاب برضو باللون الاسود. لما اوصل الحتة دي انا غالبا بشتغل على كل المنطقة، يعني الحتة دي كلها بشتغل عليها غرز حشو رايح جاي، ما فوتش اي سلاسل. هبدأ اكمل غرزة حشو زي ما احنا شغالين كده. هي هتبقى عبارة عن غرز حشو رايح جاي زي الجيب، وزي ما اشتغلنا الجزئين بتوع الشنطة. هي اصلا الشنطة تقريبا كلها بغرزة واحدة، يعني ما اشتغلناش الا غرز حشو، فسهلة جدا برضو للمبتدئين اللي اتقنوا غرزة الحشو بسهولة يقدروا ان هم يعملوا المشروع ده بالتزايد والتناقص والغرز حشو. هيعرفوا ان احنا ما تزايدناش برضو، احنا تناقصنا بس، والباقي كله غرز حشو بس. هنا عملت القلاب ووصلت لنهاية عملت طبعا انا غيرت اللون لان وانا بشتغل حصل ان الخيط ما كملش، الخيط الاسود، بس ما رضيتش ان انا اعيد الجزئية دي معاكم بما ان يعني هياها. فاشتغلت 11 غرزة حشو في 11 سطر من غرز الحشو رايح جاي. هنا وصلنا بعد النهاية. هبدأ بقى ان انا اعمل ايه، هبدأ ان انا اتناقص في السطرين الجايين. هعمل سطرين ال11 غرزة دول هتناقص فيهم زي ما تناقصنا بالظبط في ظهر الشنطة. هفوت اول غرزة وهشتغل في الغرزة التانية غرزة حشو، وهكمل لنهاية السطر. هنا هنتناقص برضو بالشكل ده كده. بقى ده شكل القلاب. هنفك الخيط بقى، هنقص الخيط، هنقص الخيط وهنشتغل داير ما يدور حوالين القلاب علشان الشكل النهائي. اشتغل داير ما يدور حوالين القلاب غرز حشو لحد ما نوصل لنهاية السطر.
هنا عملنا خلاص داير ما يدور اشتغلنا. وعايزه اقول لكم يا جماعه خلي بالكم وانتوا شغالين، ده ظهر الشغل وده الوش. يعني وانتوا بتشتغلوا داير ما يدور اختاروا المكان اللي انتوا هتبداوا منه، يعني عشان بيبقى ده شكل الظهر بتاع الغرزه وده بيبقى شكلها. فطبعا ده شكل الظهر وده شكل الوش، فطبعا نخلي بالنا من الاتجاهات عشان الحته دي. آه كده خلاص وصلنا لنهاية السطر وعملنا غرز حشو زي ما قلنا. هنعمل منزلقة في آخر غرزة وهقص الخيط، وهبدأ بقى ان انا انضف الخيط ده. هنا خلاص وصلنا لنهاية آه، هنا خلاص وصلنا لنهاية ال- المحفظة. بقت بالشكل ده، شايفين جميلة ازاي يا جماعة؟ بجد حلوة. ممكن طبعا الجوانب دي انا اضمها على بعضها كده واقفلها بالشكل ده، تبقى برضه شكلها حلو. او افتحها كده تبقى يعني ايه، ابططها كده على بعضها كأنها شنطة يعني صغيرة. يعني مستخسرة اقول عليها محفظة من كتر ما هي حلوة. شايفين الجمال؟ هنبدأ بقى ان احنا نركب لها. انا ممكن اجرب بس ان انا اشوف معاكم كده. يعني ده الشكل بتاعها النهائي. طبعا هي بتلات الوان قلنا ليه؟ عشان الخيط عملها معانا واحنا شغالين. ممكن ان احنا نشتغل منزلقة داير ما يدور كده حوالين بس هجيب خيط اقل هجيب ابرة اصغر شوية ونشوف كده. نجرب ان احنا نشتغل منزلقة من الناحية دي ونشوف كده شكلها هتبقى احلى ولا من غير السطر بتاع المنزلقة ده. دخلنا كده عشان واحنا شغالين داير ما كنت شغلاها بالطول، والسطور اللي اشتغلتها داير ما يدور حوالين الشنطة في القلاب في الاخر، فاتكون في فرق صغير كده. فانا هشتغل فيه غرز منزلقة ونشوف. يعني براحتكم حابين تعملوه او حابين تسيبوها كده، هي في الحالتين يعني ان شاء الله هتبقى شكلها. شايفين شكلها كده؟ لا انا حاسه كده احلى بصراحه، حاساها الغرز المنزلقه ضافت لها شكل حلو بصراحه. فانا هكمل طبعا الغرز المنزلقه دي هبدا ان انا انضف الخيط اللي انا اشتغلت بيه ده، وهبدا ان انا اركب لها الكبسوله دي. الكبسوله الصغيره قوي دي كانت عندي. هبدا اخيطها بالشكل ده، وهرجع ليكم بقى بعد ما نخلص الشكل النهائي ونخيط دي كده ونرجع نشوف الشكل النهائي. هخيط دي بإبرة وخيط عاديين ونرجع نشوف شكل المحفظة بعد ما خلصناها. ركبنا لها الكبسولة بالشكل ده من جوه. عايزه اقول لكم ان هي واسعه قوي. ده شكلها من ظهرها، وعملنا كمان قوي وكده. بعد ما حطيت الفلوس والمفاتيح على اعتبار ان دي مثلا البطايق والكروت اللي احنا بنحتاجها، و ممكن احط مناديل. لو هنا الجيب ده ممكن احط فيه فضة، اي حاجة بقى. يعني شايفين واخدة قد ايه؟ فتاخد كمان حاجات معانا يعني، وخفيفة جدا وما ما تاخدش مساحة في الشنطة. او ممكن لو احنا عملنا واحدة كمان اللونين دول، بس دي كيوت اكتر، دي صغيرة قوي بقى. برضو عملنا لها جيب صغير كده في شكلها من جوه بالشكل ده. بس كده ده كان فيديو النهارده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتقولوا لي في الكومنتات حابين نعمل مع بعض ايه. نبدأ بقى في شغل الشتاء ولا نكمل شنط؟ لو لسه مش مشتركين في القناة اشتركوا. ومع السلامة.